أين القرون الماضية؟ تركوا المنازل خالية، فاستبدلت بهم ديارهم الرياح الهاوية، وتشتتت عنها الجموع وفارقتها الغاشية، فإذا محل للوحوش وللكلاب العاوية. درجوا فما أبقت صروف الدهر منهم باقية، فلئن عقلت لأبكينهم بعين باكية. لم يبق منهم بعدهم إلا العظام الباقية. لله در جماجم تحت الجنادل ثاوية، ولقد عتوا زمنا كأنهم السباع العاوية. في نعمة وغضارة وسلامة ورفاهية، قد أصبحوا في برزخ ومحلة متراخية، ما بينهم متفاوت وقبورهم متدانية. والدهر لا تبقى عليه الشامخات الراسية، ولرب مغتر به حتى رماه بداهية. يا عاشق الدار التي ليست له بمؤاتية، أحببت دارا لم تزل عن نفسها لك ناهية. أخي فارم محاسن الدنيا بعين قالية، واعص الهوى فيما دعاك له فبئس الداعية. أترى شبابك عائدا من بعد شيبك ثانية، أودى بجدتك البلا وأرى مناك كما هي. يا دار ما لعقولنا مسرورة بك راضية، إنا لنعمر منك ناحية ونخرب ناحية. ما نرعوي للحادثات ولا الخطوب الجارية، والله لا يخفى عليه من الخلائق خافية. عجبا لنا ولجهلنا إن العقول لواهية، إن العقول لذاهلات غافلات لاهية. إن العقول عن الجنان وحورهن لساهية. أفلا نبيع محلة تفنى بأخرى باقية، نصبو إلى دار الغرور ونحن نعلم ما هي، فكأن أنفسنا لنا فيما فعلن معادية. من مبلغ عني الإمام نصائحا متوالية، إني أرى الأسعار أسعار الرعية غالية، وأرى المكاسب نزرة، وأرى الضرورة فاشية، وأرى الغموم الدهر رائحة تمر وغادية، وأرى المراضع فيه عن أولادها متجافية، وأرى اليتامى والأرامل في البيوت الخالية. من بين راج لم يزل يسمو إليك وراجية، يشكون مجهدة بأصوات ضعاف عالية، يرجون رفدك كي يروا مما لقوه العافية. من يرتجى في الناس غيرك للعيون الباكية، من مصبيات جوع تمسي وتصبح طاوية. من يرتجى لدفاع كرب ملمة هي ماهية، من للبطون الجائعات وللجسوم العارية، من لارتياع المسلمين إذا سمعنا الواعية. يا ابن الخلائف لا فقدت ولا عدمت العافية، إن الأصول الطيبات لها فروع زاكية. ألقيت أخبارا إليك من الرعية شافية، ونصيحتي لك محضة ومودتي لك صافية.